يا ما شاء الله تبارك الرحمن. هاي اول ذبيحتين ان شاء الله راح نجهزهم في داخل المحميه. طبعا راح نجهزهم هذول خروف الكامل على السيخ او الخروف البوسني مع الشيف ابو ريتال حبيب القلب. حبيبي الله يسعدك. حبيبي الله يسعدك. شلون جاهز مستعد؟ الساعه 3 الغد بده يكون جاهز ان شاء الله باذن الله. وشوي ان شاء الله دوري في المشويات. انا الحين راح نجهز كل شيء ونبدا بالغداء الخروف البوسني والمشويات بالليل ان شاء الله. ها مروان جاهز؟ ان شاء الله 3 ايام ان شاء الله. 3 ايام ان شاء الله نحن في المحميه راح نشتغل شغل طيب باذن الله.